أسوأ شي انه يصير الجو هيج ثلج يذوب هوا، يعني هي مو باردة، بس شوف الأرضية شلون، الواحد شلون يمشي؟ يلا والله تفضل، شلون واحد يمشي؟ تزحلق على الجليد، لازم واحد يتعلم يتزحلق مو يمشي. So اوف، استغفر الله العلي العظيم، ما حدش واكلها بالساهل. اي والله. راح اروح للسوق، هو قاعد.